المرء يشتبه الورى بخصاله ويزين الأخرى بنور جماله ويعيش لطف الله في أحواله لما يصلي على النبي وآله. في يديه هشيمة، والله قد كتب الدواء بآية، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد وآل الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ويطيب لي أن أتقدم بباقات التهنئة والتبريك للإمام الحجة عليه السلام ومقام الفقهاء الأعلام والأمة الإسلامية جمعا، ولكم أيها الحضور الكريم بمناسبة ذكرى ميلاد الإمام الزكي الحسن عليه السلام، ونسأل الله أن يعيدنا في خير ونصر وعافية. إلى كل شيعي نهدي الليلة زائرة. كرامات الزكي الفاح زهرة، نشارك هالفرح فاطمة زهرة، ويهنيها القرب صبح ومسيه، ونهني المرتضى بنور الإمامة، ونسمع فرحة الشيعي إمامة. رأى نور النبي ساطع أمامة، وإلى المهدي بعث أجمل تحية. أنا بحبه مدى عمري أناجي، وإلى الحضرة الدمع لهفي أنا جي، وأصيح بكل فخر بالجنة ناجي، جواز العاقبة عند الحب. لنتخيل جميعا مع هذا الحضور الكريم أننا سندخل الآن البيت العلوي، بيت علي وفاطمة الزهراء، لنشارك أمير المؤمنين والبدعة الزهراء الحدث السماوي، ولادة الإمام المجتبى عليه السلام. فلندخل الآن بيتا أسكن الكرم واستقبل الوحي فوق العالمين سما، قصر من الطين والأنكار تحرسه، جدرانه السف أحيا أنسه العدم. نستأذن الله لما الباب نطرقه، فيخشع القلب لما نرسل القدم. وضوءنا الطيب من أطياب من سكنوا، وضوءنا الحب من نسج اتساع السماء. نمشي إلى الدار والأشواق تسبقنا، فموكب الشمس في واحاتها التأم، لا همس يكتب سوى ذكر الصلاة على خير الأنام، فأمسى البيت مزدحما. فليسقط الكل، إن الأرض خاشعة، سيقرأ الوحي وعدا بشر الأمم، وجاءت البضعة الزهراء حاملة بشارة الله من خلد السماء.
ده منحة الجد من آيات كوثره. ده منحة الجد من آيات كوثره. هذا البهاء الذي يستلطف الحكمة، وإنه الصدق أولى الفرحتين، وإنه الصدق أولى الفرحتين به عهد الليالي أضحى عالما علما. شمائل الآل، شمائل الآل من أنواره انبجست، ومن سجاياه ما قد أعجز القلم. إنه الثغر يختار الزلال به، ويقطب الشهد من تبيانه كرما، وإن ترى العين فيها الكون متقد، وروعة الخلق في آفاقها انسجما. تنفس الخلد من طيب الزكي شبل، ولامس النور خد المشتبى فلما. قد أودع الله في قرآن عصمته قداسة الحق من والاه قد غنما. فكان للعشق أن يسمو بسيدي، كأنما الحب في آلائه غرما. فمن يواليه حبا نال مقصده، ومن يعاديه عقدا يحصل الندما. عاهدت ذكراك، عاهدت ذكراك أن أهواك معتصما بحبلك الحق ألقى الله معتصما. رأيتك المجد يعتد الإباء به، فوقع الحب في تاريخك القسم. وجدتك العلم قد أسست جامعة، من الأحاديث قد طافت بنا القمم، وأنت للناس باب الله إن سألت اسأل كريم. وأنت للناس باب الله إن سألوا، وتطفئ الهم عمن يشتكي الألم. أرى محياك من روض البقيع نما، ما غيب الدهر من اسم النبي سما. وبين جنبيك يسعى نور فاطمة، قد صادك الدهر من كسر الضلوع فما. تستنزل البأس من إعجاز حذرة، وسامق المجد في عليائك انتظما. وملء عينيك عاشوراء واقعة، من ذلك اليوم تبكيك السماء دما. كأنما الطف في مثواك قد هبطت، ومرقد الصوت في أنحائك ارتسما. بقيعك الخلد قامت كربلاء به، وذلك الشهر فوق الصدق قد جثما. تحاصر الآن من بالحقد قد خسفوا، وأنت بالحب صمتا تبعث الأمم. ما طالك الهدم يا رسول الله، ما طالك الهدم من ظلماء أفئدة، فمن تعدى على الأقداس قد هدم. تلك الحصيات قد أضحت منعمة، تلك الحصيات قد أضحت منعمة بقربك الصلب حيث يحصد النعمة. إن السماوات يا مولاي قبتكم، وصحنك الكون قد
سيدته الحرم تطوف ذكراك في أرجاء عالمنا بخربة الزبد قد أمطرتنا الكرم وظل مسعاك نورا مستضاء به أرادك الله ذكرا ينشر القيامة دونت بالسلف تاريخ الجهاد فما فرت يوما من الإرهاب منهزما برزت للبغي برزت للبغي كرارا وقد شربت أهل الضلالات من صولاتك حمما أثبتت بالصلح مكر الخائنين فما أثبتت بالصلح مكر الخائنين ففي سرائر القوم حقد ظل مضطرما ما أشبع الله بطنا ظل صاحبه بين الزعامات أضحى مكره رقما وأنت بالحلم قد أسقطت من حرم وصرت للناس يبذل المرتضى حكما السلام عليكم ورحمة الله تعالى.